اهلا وسهلا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير. فيديو اليوم باش يكون متنوع فيه deux recettes. ان شاء الله باش نحضروا معجون ال fraise توقيت fraise، وباش نحضر لكم به ال roulé البشكوتو الزمني نتاعنا حسيل وبنا ما نحكي لكمش. نبداو بسم الله. خديت ال quantité نتاع ال fraise اللي عندي presque 700 غرام، زدت عليها مغرفه كبيرة نتاع خل، اي نوع خل متوفر عندك في الدار، l'essentiel هنا يلزم يتغسل مليح مليح. وغسلت معاه زاده كعبه قارص، كعبه citron، خاطر باش ناخذ ال zeste نتاعها. توا باش نقسم كل كعبه fraise على 4 لين نكمل ال quantité اللي عندي الكل. voilà، توا باش ناخو ال zeste نتاع كعب ال citron والا المبشور، وباش نعصر عليهم ال jus نتاع شطر كعبه، وباش نزيد 250 غرام سكر. لهنا بالنسبة للسكر ال quantité اللي حطيتها راهي ناقصه. اذا كان تحبوا تعملوا quantité ما اكثر، بالطبيعة على الكيلو fraise تحطوا 500 غرام باش يصبر لكم اكثر. غلفته بال papier cellophane، خليته 3 سوايع ورجعت له. كما تشوفوا ما شاء الله ذابك السكر وخرج الماء اللي فيه الكل. لهنا راهو ما زدت حتى قطرة ماء. حطيته على نار متوسطه، كل مرة نحي الكشيكش البيضة ذيك من الفوق باش زاده يقعد لكم مده اطول وما يفسدش. توا ça y est قريب يطيب، خديت ال plongeur رحيته، sinon تنجموا تخليوه كيما هو على النار. ديب هكا مبقبق شويه، وهذيك ال texture اللي لازم تحصلوا عليها، وراو كي يبرد يزيد يثقال شويه. حطيته في الحكة وهو سخون، وكيما تشوفوا اك ال couleur وشوفوا اك ال texture اللي فيه، حسيلو حاجة تعمل الكيف. نتعداو توا باش نحضروا ال roulé نتاعنا. donc سحقيت كعبتين عظم، sachet سكر vanillé، باش نسحق السكر، زيت نباتي والحليب. les ingrédients الكل تلقاوهم مكتوبين بال détail تحت الفيديو. donc هاكا سهلت عليكم، خديت لكم نفس الكيله اللي ما عندهمش ميزان. donc تاخذوا كاس غير ربع من كل حاجه، كاس غير ربع، نحطوهم بشوية بشويه، نركضوا les liquides نتاعنا الكل. وتوا باش نحط الفارينه، استحقيت 5 كيسان فارينه بنفس الكيله. بالنسبة للفرينه راهو عينكم ميزانكم اللي تحصلوا على معناها عجينه تبدا طرية وما تلصقش كيما عجينه البشكوتو بالضبط. زدت عليهم sachet خميره حلويات، لميت ال pâte نتاعي كما تشوفوا، قسمتها على زوز. وتوا باش نبدا نحضر ال roulé، رشيت شوية فرينه على ال plan de travail بالقلقال باش نحل ال pâte هكا تبدا جويده، l'épaisseur نتاعها ما تبداش خشينه. نستويو لجناب. توا باش نحط المعجون اللي حضرته. ماذا بيكم تبعدوا على جناب الزوز، خاطر كي باش نسكروا راهو المعجون ينجم يخرج لكم البرا. ندوروها توا بشوية بشويه، هاكا نهزو وندورو، وفي الاخر بالكل ال partie الاخرانية هي اللي نهزوها ونرجعوها نقرصوا عليها مليح باش ما تتحلش. توا باش ناخذوا طبق ال four، فوق منه papier cuisson، نحلوا ال four نتاعنا على 170 درجه من الفوق ومن اللوطه، تقعد ما بين 20 25 دقيقة هكاكا. توا باش ندهنوها باصفر عظم، مغرفه نتاع حليب، باش تاخذوا اك ال couleur المزيان من فوق، ونرشوا عليها كان عندكم هكا fruits secs ولا جلجلين كيما عملتينا، ونحطوها في ال four. وهذا البشكوت متاعنا حضر ما شاء الله، الريحة فيوحه، البنه ما نحكي لكمش، التري هبل هكا مع قهوة في الصباح مع قهوة في العشيه، نودكم من شهيكم. هكا نكون كملت الفيديو متاعي ان شاء الله اليوم معاكم، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساوش تشجعوني ب les j'aime ب les commentaires. مرحبا بكم الناس الكل، وصحة وبشفاء.